هي حبلة. يبعث لك حمى الهي، لك شلون حبلة؟ لك ما على اساس عم تعطيها دواء يقطع الحبل؟ اي والله، اي والله جبت لها الدواء بيقطع الذرية، ما بيخلي المرأة تحبل كل عمرها، بس ما بعرف، الله العليم الله العليم، يا هي ما عم تاخده منيح يا اما ما نفع معها. لك الله لا يوفقك يا ام حسني الهي. وشو دخلني انا هلا؟ ربي دخيلك، منين اجتني هالمصيبة هلا؟ شو بدك؟ هذا الولد لازم ينزل. شلون؟ ما بعرف. صعبة، صعبة كثير يا خالو، كثير والله صعبة. ما في شي صعب عليكي. هالمرة الليرة إنجليزية رح تنط وتقعد بحبيك. شو قلتي؟